هنكمل مع بعض النهاردة الجزء الثاني من شرح الريندر سيت اب، ونعرف ازاي نظبط اعداداته بالقيم اللي بتتناسب مع المشهد بتاعنا وتخرج لنا الصورة بجودة عالية. تابعوا معايا للنهاية وما تنسوش تعملوا شير للفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيديو اللي فات وصلنا لحد قائمة الايمج سامبلر انتي اليزنج، وعرفنا يعني ايه الاليزنج، وعرفنا كمان ازاي نظبط اعدادات الباكت او البروجريسيف. وفي فيديو النهارده ان شاء الله هنتكلم عن اول قائمة بعد الايمج سامبلر اللي هي ايمج فلتر. لو فتحنا القائمة دي هنلاقي قائمة صغيرة جدا زي ما احنا شايفين، وهي عبارة عن مجموعة من الفلاتر خاصة بالصورة بتضاف للصورة اثناء الريندر، لكن احنا مش هنتكلم عنهم ككل لان احنا هنتكلم عن اهم اتنين فيهم بس، اللي هما الكاتمان روم والفيري لاكزوس فلتر. دول اهم فلترين موجودين بنستخدمهم اثناء الريندر. ولو احنا مش عايزين نستخدم اي فلتر خالص بنضغط على كلمة اريا، دي معناها ان مفيش اي فلتر يتضاف للصورة. طب ايه هي مجموعة الفلاتر دي؟ الناس اللي بتشتغل على الفوتوشوب ممكن يكون عندهم فكرة شوية عن مجموعة الفلاتر. الفلتر ده هو عبارة عن إضافة بتضاف للصورة لتحسين جودة الصورة. الفلاتر اللي موجودة عندنا اللي احنا ذكرناها الاتنين اللي اسمهم كاتمان روم والفيري لانكسوس فلتر. أول فلتر هنتكلم عنه الكاتمان روم. الكاتمان روم ده بيضيف لي ايه للصورة؟ بيخلي لي الصورة بتاعتي يبقى فيها شوية شارب شوية. بمعنى ايه؟ بمعنى مثلا حاجة زي كده، الحرف بتاعها ده لما بيكون شارب ما بيكونش سموز بزيادة قوي، بيبان كأن شكله حقيقي. فيبقى الكاتمان روم ده مش بيديني اي اضافة للصورة غير ان هو بيخليها لي شارب شوية. لكن ساعات بيعمل لي مشكلة مع الإضاءة المباشرة. لو انا عندي مثلا ازاز وداخل منه إضاءة شمس مثلا او حاجة، ساعات بيعمل لي بيخلي الإضاءة فيها شاربن شوية، فساعات بنستخدمه وساعات لا. إنما الفلتر التاني الفيري لانكزوس فلتر ده بيدمج بين حاجتين، بين الشارب والسموز، فبالتالي بيديني نتيجة أحسن، وبقدر كمان إن أنا أظبط السايز بتاعه من هنا. إنما الفلتر الأولاني الكاتمان روم كلمة السايز دي كانت مطفية. طيب خلونا بقى دلوقتي نجرب ان احنا نعمل ريندر للمشهد بتاعنا ده مرة وهو ما فيهوش فلتر خالص، عن طريق ان انا بختار هنا كلمة اريا، وهنعمل مرة تانية بالكاتمان روم، والمرة التالتة بالفيري لانكزوس فلتر. وتعالوا كده نقارن الثلاث صور مع بعض ونشوف ايه الإضافة اللي قدرت الفلاتر دي ان هي تضيفها لي للمشهد بتاعي. هنختار اريا، وتعالوا هنا نخلي احنا صحيح بنعمل تيست ريندر، بس انا عايزه اختار الباكت عشان الصوره تبقى واضحه شويه، بس ممكن اقلل دي لل 12، مفيش اي مشكله خالص. ونخلي النويز ثريشولد ممكن 0.008. تعالوا بقى نعمل ريندر للمشهد كده ونشوف هو من غير اي فلتر خالص بيطلع شكله ايه. خلص الريندر اهو، دي كده الصورة وهي ما فيهاش اي نوع من انواع الفلاتر نهائي. هنعمل لها بقى سيف، ونحط الفلتر اللي اسمه، خلينا نطفي دول، نختار الفلتر كاتمان روم ونعمل ريندر تاني ونشوف الفرق. خلص الريندر، وتعالوا نعمل كده سيف ونقارن بين الصورة وهي ما فيهاش اي فلتر خالص وبين انها فيها الفلتر اللي احنا ضفناه الكاتمان روم. خلونا نعمل دي A ودي B ونكبر كده شوية. دي كده الصورة واحنا ضايفين فيها الفلتر، تمام. تعالوا كده نشوف وهي من غير فلتر. مش عارفة انتوا ملاحظين معايا ولا لا، خلينا نقرب اكتر مثلا على الجزء ده. دي كده الصورة
وهي واخدة الفلتر الكاتمان روم اللي احنا قلنا ان هو بيعمل شارب للصورة. تمام. طيب كده من غير فلتر خالص. يا ترى ملاحظين الفرق؟ طب تعالوا نقرب كده على جزء. خلونا مثلا نشوف الجزء ده. لو نشوف الحتة دي كده، بصوا كده على المنطقة دي كده بالفلتر ودي من غير فلتر. بصوا على الايدجز بتاعت الصورة مثلا اللي متعلقة على الحيطة، هتلاقوها هنا بقت شارب اكتر. لو انا قسمتها حتى بالنص كده، الجزء ده من غير فلتر والجزء ده بالفلتر. تعالوا نبص كده على الايدجز بتاعت الفريم بتاع الصورة ده. بصوا هنا واخد شارب شوية، هنا مفيش. حس ان الدنيا كده سايحة على بعضها هنا. تمام. فمعنى كده ان الفلتر فعلا عمل لي اضافة. هنا مثلا بالنسبة للسرير برضو، شايفين هنا نحس برضو ان ايه، حتى الاجزاء اللي غطسة لجوه بسيطة هنا دي سايحة كده على بعضها ومش باينة. طب بالفلتر لا، بانت احسن طبعا اهو. وهنا الحرف برضو بتاع السرير برضو باين. الحدود بتاعت كل حاجة عندي بانت بشكل افضل. نيجي هنا مثلا برضو، واضح طبعا الفرق اهو هنا وهنا برضو. حتى هنا الفرق بين الحيطة دي والحيطة دي برضو، هنا ده من غير فلتر ده بالفلتر، هنلاقيه ان هو متحدد بشكل افضل. هنا برضو الجزء ده كده من غير فلتر، ده كده بالفلتر، باين برضو بشكل افضل. طيب المرة دي بقى هنعمل الفلتر اللي اسمه V-Ray Lanczos فلتر، ونعمل ريندر ونشوف ايه الفرق ما بينه وما بين الفلتر اللي فات اللي اسمه كاتمان روم. خلص الريندر اهو. تعالوا نقارن ما بينه بقى وما بين الفلتر الاولاني اللي احنا استخدمناه. كده ده الفيري لانكسوس فلتر وده الكاتمان روم. طب خلونا كده نقرب اكتر. زي ما احنا ملاحظين الكاتمان روم مديني شارب وبس، والفيري لانكسوس فلتر مديني شارب مع سموز. لكن بنسبة كبيرة لو قارنا بين الفلتر الاولاني والتاني هنلاقي ان اللانكسوس فلتر مديني هنا سموز اكتر شوية عن الشارب. دي بقى بنظبطها من السايز اللي كان موجود تحتيه. طيب عايزين نقارن بين الصورة وهي مفيهاش فلاتر وبين الفيري لانكسوس فلتر. كده اصبحت هنا كده الصورة وهي من غير فلتر، في فرق بسيط جدا يكاد يكون غير ملاحظ، وده بسبب ان السايز اللي موجود هنا لازم يقل عن الرقم ده. المفروض السايز ده كل ما رقمه زاد كل ما كانت الصورة واخدة سموز بزيادة قوي فمش هتبان، انما لما نقلل السايز كده الصورة هتبقى واضحة بشكل احسن. طيب نقلله لكام؟ احسن قيمة للسايز بتاع الفلتر ده هو ان اخلي القيمة بتاعته اما 0.8 او 0.7. انا بصراحة هختارها 0.7 لان كل ما قللت اكتر كل ما ادتني صورة بجودة افضل. طيب تعالوا نعمل ريندر بعد ما قللنا القيمة دي، هل في فعلا هيكون في فرق ولا لا؟ خلص الريندر وهنعمل له برضو سيف
ونقارن بين الصورة لما كان السايز 0.7 ولما كان السايز 2. دي لما خلينا السايز 0.7 كده، لما كان السايز 2. نقرب اكتر كده على الجزء ده، نقسم مثلا الصورة دي كده بالنص، هنا والسايز 2 وهنا والسايز 0.7. لما قللت السايز اداني نفس التأثير بتاع الفلتر اللي اسمه كاتمان روم، ولكن مع بعض من السموث. طب تعالوا كده نقارن ما بينه وبين الكاتمان روم. ده الكاتمان روم وده الفيري لانكزوس فلتر لما كان السايز بتاعه 0.7. اعتقد يبان تأثيره افضل من الكاتمان روم. طيب نقارن بقى بالصورة وهي من غير فلتر خالص. شوفوا الصورة وهي من غير فلتر عاملة ازاي. حتى هنا برضو لو نلاحظ برضو، يعني الكومودينو ده مثلا كده بالفلتر كده من غير. لو رجعنا تاني للفلتر الكاتمان روم خليناه بي وجينا نقارن تاني، كنا قلنا ان احنا الفلتر ده بيدينا شارب لكل حاجة في الصورة، لكن الحاجة اللي بيكون فيها ازاز واضاءة بيبقى مش مستحب استخدامه. ليه؟ بدليل الجزء ده، يعني ده كده بالفلتر كاتمان روم اداني حواف سودا شوية، وده كده بالفلتر التاني اللي اسمه فيري لانكزوس فلتر. تمام؟ طبعا في فرق بين الاتنين. ده الفيري لانكزوس فلتر وده اريا من غير فلتر خالص، برضو في فرق بين الاتنين. يبقى نفهم من ده ان انسب فلتر نختاره للصورة هو الفيري لانكزوس فلتر، بس بشرط نخلي السايز بتاعه 0.7 او 0.8، لان كل ما قللناه كل ما الصورة وضحت اكتر. كده القائمة بتاعت الايمج فلتر خلاص خلصت. هنبدأ بقى دلوقتي في قائمة environment. من خلال قائمة environment بقدر ان انا اضيف صورة بتظهر لي كبيئة محيطة في الازاز العاكس اللي بيبقى موجود في المشاهد الاكستيريور، ولكن بنستخدمها في حالة واحدة بس، لو احنا عاملين الإضاءة بتاعة المشهد الخارجي بتاعنا باستخدام الفيري سان والسكاي. انما لو احنا عاملين الإضاءة بالفيري دوم والاتش دي ار اي يبقى احنا مش محتاجين ان احنا نستخدم الانفايرومنت، لان طبيعي جدا ان الازاز العاكس ساعتها هيعكس الصورة الاتش دي ار اي اللي محطوطة في الدوم. المشهد اللي قدامنا ده كان فري موديل، انا غيرت فيه بس الازاز ده خليته يبقى عاكس، وعملت كاميرا وعملت اضاءة بالفيري سان والسكاي. فبالتالي لما جينا عملنا الريندر طلع الريندر بالشكل ده. طبعا الازاز دلوقتي هو عاكس شكل السماء، تمام، والجزء اللي تحت ده عاكس شكل الارضية اللي هنا. هنشوف دلوقتي لو احنا حطينا صورة HDRI في الانفايرومنت هيطلع الازاز العاكس ده شكله ايه. طيب بنضيفها فين؟ بنضيفها هنا في الريفليكشن والريفراكشن انفايرومنت، وعشان اقدر اضيفها لازم طبعا نكون مفعلين ده. وبنيجي هنا على النو ماب وبنحط في راي بيت ماب، وبنفتح الماتيريال بنعمل دراج للفيري بيت ماب هنا للماتيريال، طبعا لازم تكون انستنس، وبندخل هنا على الاعدادات بتاعتها وبنقدر ان احنا نضيف الصورة ال HDRI من خلال الثلاث نقط دول، او اني ناخدها كده دراج للايه، للبيت ماب. هنلاقيها ظهرت عندنا هنا اهي.
تمام كده. ونختار المابنج تايب بتاعها يكون سفيريكال، طبعا دي حاجة مهمة ما ننساهاش. طيب دلوقتي احنا مش عارفين الصورة دي هتظهر ازاي هنا في المشهد، فخلينا نعمل انتراكتيف ريندر علشان نتابع شكل الصورة هيبقى ازاي. طبعا هنا من الواضح في البداية كده ان الصورة ظاهر منها اهو حاجات، بس ايه محتاجة ان هي الاضاءة بتاعتها تزيد شوية. فاحنا هندخل هنا على الاعدادات، ومن خلال البروسيسنج الاوفرال مالت بنزوده مثلا يكون مثلا 10. نعمل اوبن بريفيو كده. بدأ توضح هنا شوية اهي. طيب هي محتاجة ان هي تبان اكتر، خليها 30 اعتقد معقول. فاضل دلوقتي ان احنا نعمل روتيشن بحيث ان احنا نظهر مشهد يكون شكله معقول وشكله كويس. يعني بان هنا حتة من السماء وحتة من المبنى. ماشي، ممكن كمان نزود شوية كده. تمام كده، بدأت انها تبان معانا اهي. المبنى ده صورته معكوسة على الإزاز، وهنا جزء من السحاب، والجزء ده باين هنا اهو. تمام. بنقدر كمان من خلال القائمة بتاعت كروب وبليس بنقدر احنا نفعل الاون ده على الكروب، وبنعمل بريفيو، وممكن نختار الجزء اللي احنا عايزينه يظهر في المشهد. يعني ممكن نصغر ده كده، ولازم دي طبعا تكون متفعلة قلنا عشان تبان. انا اخترت الجزء اللي فوق ده بس. تمام، فظهر كده معايا الانعكاس بشكل تاني خالص. ممكن ساعتها برضو نظبط الهوريزونتال روتيشن. بحيث ان احنا نبين جزء برضو من المبنى مع جزء من السماء. طبعا ده بيديني شكل واقعي للمشاهد الخارجية، بيبقى شكلها جميل جدا. تمام كده، زي ما احنا شايفين كده باين جزء من المبنى هنا اهو، وهنا باين السحاب بتاع السماء. اذا احنا قدرنا ان احنا نعمل بيئة محيطة للمشهد بالرغم من اننا مستخدمين في الاضاءة الفيري سان مع السكاي وبس. طبعا ممكن بقى من خلال الفيري 6 كنا عملنا بيه فيديو قبل كده ان احنا نضيف هنا سحب للسكاي بتاعة الفيري سان. تمام، بحيث ان هي تتناسب مع شكل الانعكاس اللي باين على الازاز. واللي ما شافش الفيديو ده هسيب لكم الرابط بتاعه في الديسكريبشن ان شاء الله. نرجع تاني بقى للمشهد الداخلي بتاعنا. خلاص كده خلصنا قائمة environment. بالمناسبة هنا برضو السكندري مات environment اقدر برضو ان انا احط هنا اهو صورة HDRI بتظهر في الخامات اللي هي مطة شوية. تمام، واقدر برضو من خلال هنا نعمل نفس الكلام في الريفراكشن بس، انما هنا ريفليكشن اند ريفراكشن. اما الجلوبال انفايرمنت فده معناه ان هي بتعتمد على حسابات الاضاءة الغير مباشرة. احنا في الغالب ما بنستخدم الجزء ده
وساعات في المشاهد الداخلية لو في حاجة مثلا عايزين نبين ان في انعكاس عليها ولا حاجة فبنستخدم الجزء ده، بس مش كتير بنستخدمه. ده اكتر جزء احنا بنستخدمه في الانفايرومنت وبيستخدم في المشاهد الخارجية اكتر. هنبدأ بقى دلوقتي في قائمة الكالر مابينج. قائمة الكالر مابينج دي عند بعض الناس ممكن لما يجوا يفتحوها يلاقوها على الديفولت بالطريقة دي، فهنضغط كده نخليها ادفانسد. دي اول حاجة. تاني حاجة، احنا ما بنختارش حاجة من التايب هنا غير الرين هارد. احسن نوع استخدمه هو الرين هارد، لانه هو ده اللي بيتيح لي ان انا اقدر اتحكم في قيمة البيرن فاليو اللي هي مسؤولة عن معالجة الحرق اللي في المشهد. بنقدر ان احنا من خلال القيمة دي ان احنا نقلل الحرق مثلا بنسبة 4%، فبنخليه 0.75، او بنقدر نقلل الحرق بنسبة 50% فنخليها 0.5. تمام؟ طيب نيجي هنا بقى على الجزء بتاع الجاما. مهم جدا ان احنا نتأكد ان قيمة الجاما 2.2 ما بتتغيرش، هي ثابتة على الرقم ده، لان من خلال الجاما دي احنا بنقدر نشوف الالوان بلونها، يعني كل لون بلونه الحقيقي بتقدر عينينا ان احنا تشوفها. حاجة كمان مهمة جدا بالنسبة هنا للمود اللي احنا هنشتغل عليه، انهي اختيار في الثلاثة هنا اللي مهم ان احنا نشتغل بيه. حاجة كده محفوظة مع قيمة الجاما ان احنا نخلي المود بتاعنا color mapping only no gamma. يعني ايه color mapping only ونو جاما؟ يعني كأني بقول له احسب لي الجاما بتاعتي مرة واحدة بس عن طريق الفيري. يعني ايه مرة واحدة بس من خلال الفيري؟ هو في جاما تانية؟ في جاما تانية في ال 3D Max. عشان كده في هنا اختيار فوق اسمه color mapping and gamma. الcolor mapping دي الجاما اللي تتبع الفيري، انما اللي مكتوبة في الاخر دي اللي بتتبع ال 3D Max. فلو انا اخترت الاختيار الاولاني يبقى انا كده كاني بقول له احسب لي الجاما بتاعتي مرتين اتنين، احسبها مره بالجاما بتاعت الفيري واحسبها مره تانية بالجاما بتاعت الماكس. والاختيار ده هو اللي بيتسبب في المشكله اللي بتظهر عند الناس كلها لما بييجوا يعملوا ريندر للصوره. بتظهر عندهم الالوانات مظبوطه ومية مية، ييجوا يعملوا سيف يلاقوا الصوره لونها باهته جدا وفاتحه. ليه؟ لان الجاما محسوبه فيها مرتين. وعشان نعالج المشكلة دي لازم نتأكد ان احنا مختارين اخر اختيار اللي هو color mapping only no gamma، زائد كمان نتأكد من قيمة الجاما ان هي 2.2 ودي قيمة ما بتتغيرش. طب كان في هنا حاجة في النص none don't apply anything، يعني معناها مفيش جاما خالص، ودي طبعا عمرنا ما هنختارها. يبقى احنا دلوقتي خلاص عرفنا ان احنا بنظبط الكالر مابينج على رينهارد علشان نقدر ان احنا نحدد قيمة البيرن فاليو بنفسنا زي ما احنا عايزين، وبنظبط الجاما على 2.2 والمود بتاعها color mapping only no gamma عشان لما نيجي نعمل سيف للصورة يطلع اللون بتاعها مظبوط. طبعا متفعل افكت باك جراوند، ده شيء طبيعي لازم تكون متفعل. اما الجزء اللي اسمه sub pixel mapping فده ساعات بيظهر كده في المشاريع من بسبب قيم الريفليكشن والريفراكشن والجلوسنس، ساعات بيظهر كده نقط بيضة في المشاهد بعد الريندر. النقط البيضة دي علاجها ان احنا نعمل تشيك على السب بيكسل مابينج، ولكن نخلي بالنا كويس قوي ان لو عملنا عليها تشيك ان وقت الريندر هيزيد اضعاف الوقت اللي اخده علشان تظهر لنا الصورة بعد الريندر. كده الكالر مابينج خلصت. ندخل على قائمة الكاميرا. طبعا بتكون مظبوطة هنا على اول كاميرا، وممكن نعمل هنا اوتو اكسبوجر للمشهد بتاعنا واوتو وايت بالانس. انا بصراحة بفضل ان انا استخدم الاوتو وايت بالانس وما استخدمش الاكسبوجر، لان انا كده بنعمل ساعات ممكن بعد الريندر ما بيخلص من خلال القائمة اللي على الجنب هنا في الريندر بنقدر ان احنا نزود الاكسبوجر من هنا او موجود اهو، وبقدر ان انا اشتغل بيه وانا شايفة المشهد بتاعي واظبطه احسن. الوايت بالانس نقدر برضو ان احنا نظبطه برضو من هنا، موجود اهو الوايت بالانس، بس انا بفضله انه يبقى اوتو وايت بالانس من خلال الكاميرا، بيبقى برضو بشكل افضل. نيجي هنا عند التايب ده بقدر من خلاله ان انا اختار سفيريكال بانوراما لعمل صورة بانوراما. تمام.
ودي بنستخدمها في حالة ما إذا كنا بنعمل ريندر للمشهد بطريقة البانوراما. ودي طبعا مش هينفع ان احنا نشرحها بالتفصيل دلوقتي، دي ان شاء الله بعد كده لاحقا هيبقى ليها فيديو مخصوص لوحدها. ندخل بقى هنا على الجلوبال إليمينيشن. طبعا لازم نتأكد أول حاجة إنها متفعلة، لأن عدم تفعيلها بيخلي لي المشهد بتاعي مظلم بسيط شوية، لأن ما بتظهرليش غير الإضاءة المباشرة بس، إنما الإضاءة الغير مباشرة اللي هي الارتدادات الناتجة عن الإضاءة المباشرة بتاعتي ما بتظهرش، فبالتالي المشهد بتاعي ما بيبانش بالإضاءة الكاملة بتاعته. عشان كده أنا عندي هنا حاجة اسمها البرايمري انجن والسكندري انجن. البرايمري انجن هو اللي مسؤول عن الإضاءة المباشرة، دي أول حسابات، والسكندري انجن هو اللي مسؤول عن حساب الإضاءات الغير مباشرة اللي هي الإضاءات المرتدة. البرايمري انجن عندي هنا عندي فيه 3 اختيارات، إما إيريديانس ماب أو البروت فورس أو لايت كاش. ما ننصحش إن احنا نستخدم لايت كاش في البرايمري انجن مع لايت كاش في السكندري انجن. ليه؟ لأن لو استخدمناهم هما الاتنين مع بعض هتطلع النتيجة في الآخر بتاعة الريندر صورة سيئة جدا. فاحنا بنستخدم حاجة من اتنين في البرايمري انجن، إما إيريديانس ماب أو بروت فورس. إيه الفرق بين الاتنين؟ في الإيريديانس ماب الفيري بيقدر يحسب الإضاءة في الجزء اللي قدام الكاميرا وبس، أما البروت فورس فمن خلاله بيروح على كل بيكسل موجود وبيعمل استكشاف للأشعة بتاعة الضوء اللي موجودة فيه، سواء كانت أشعة الضوء دي طبيعية أو صناعية. وطبعا من اللي احنا قلناه البروت فورس بيطلع لنا أجود صورة ولكن برندر أطول شوية من الإيريديانس ماب. طيب لو حبينا نستخدم الإيريديانس ماب تطلع لي الإعدادات بتاعته هنا. بقدر إن أنا أستخدم الكاستم لو أنا اللي عايزة أحط الأرقام المينيمم ريت والماكسيمم ريت، تمام. ونقدر إن إحنا نستخدم من هنا إما لو مثلا مع التست ريندر هنلاقيه كتب المينيمم ريت -3 والماكسيمم ريت -2، أو إني أستخدم الميديوم -3 و-1. إيه -3 و-1 و-3 و-2 وإيه الحاجات دي كلها؟ الأرقام دي عبارة عن المراحل اللي بيتم حسابات الإضاءة فيها. لو إحنا ظابطينه على اللو بنلاقي الإيريديانس ماب لو أخدنا بالنا في الريندر بيعدي على مرحلتين، لو ظبطناها مثلا ميديوم بيبقى فيه 3 مراحل للإيريديانس ماب، والهاي بيبقى فيه 4 مراحل وهكذا. فإحنا إما إن إحنا نستخدم من هنا أو إن إحنا نضغط على الكاستم ونكتب كام مرحلة عايزينه يعمل لها ريندر. وبالطبع كل ما زادت مراحل حسابات الإضاءة كل ما زادت جودة الريندر. يتبقى عندنا هنا السبديفيجنز والانتربوليشن سامبلز. الانتربوليشن سامبلز ده هو اللي مسؤول عن عمل شكل بليري للمشهد، يعني بيسيح الحاجة كده على بعضها. الديفولت بتاعه 20. لو فرضا واحنا بنعمل عملية الريندر وظهر عندنا بقع في المشهد بنزود السبديفيجن من 50 ل 75 مثلا أو ل 100 على حسب برضو واحنا شغالين انتراكتيف ريندر ما نشوف البقعة اتحلت ولا لا، او اننا نخلي الماكسيمم ريت يبقى -1. لكن لو خلينا الماكسيمم ريت -1 ده بيطول لي الريندر شوية، فيستحسن ان احنا لما يظهر لنا بقع في المشهد ان احنا نزود بس السبديفيجن والبقع بتختفي. ده بالنسبة للإيريديانس ماب. بالنسبة للبروت فورس ملوش اعدادات، يعني أنا لما بستخدم في البرايمري انجن البروت فورس مش بيبقى ليه إعدادات، مجرد إن أنا بظبطه على بروت فورس وخلاص. بالنسبة لللايت كاش البريسيت بتاعه الديفولت بتاعه على ستيل وإحنا بنسيبها زي ما هي. بيتبقى عندي هنا السبديفيجن والسامبل سايز. السبديفيجن الرقم اللي مكتوب عندي هنا ده هو عبارة عن برضو مجموعة من الأشعة بتبقى مسؤولة برضو عن حسابات الإضاءة، والرقم اللي مكتوب هنا لما بينضرب في نفسه بنقدر ان احنا نعرف عدد الأشعة اللي طالعة قد ايه. فبالتالي كل ما عدد الأشعة زاد كل ما حسابات الإضاءة كانت أدق وطلعت الصورة برضو بتاعتي شكلها أفضل، لكن يستحسن ان احنا ما نزودوش عن 1000. أما بالنسبة للسامبل سايز فهي عبارة عن حجم الشعاع، وكل ما القيمة دي قلت كل ما كان أفضل،
وبرضو احنا ما بنجيش جنبها، بنسيبها زي ما هي 0.01 كفاية قوي عليها. يبقى كل اللي احنا بنعمله في اللايت كاش ما بنجيش جنب اي حاجة غير الرقم بتاع السب ديفيجن بس. لو انا بشتغل تيست ريندر ممكن اخليها 300 مثلا او 500، انما لو انا هعمل الريندر النهائي يبقى بنخليها على 1000. اما بالنسبة للكاستكس فاحنا مش بنستخدمه كتير لانه بيعلي وقت الريندر جدا. هو في الاساس بيستخدم لما بيكون في مثلا حمام سباحة ومستخدمين فري صن ومعليين القيمة بتاعة الفوتون ايميت راديوس، بحيث ان الاضاءة بتاعة الشمس تدي لمعة مع المية بتاعة حمام السباحة كده او البحر مثلا، فاحنا ما بنستخدمهاش. بالنسبة للسيتنج مش بندخل غير على قائمة السيستم، وبنقدر من خلالها ان احنا نختار شكل الريندر هيكون ايه. هل الريندر هيمشي معايا الحسابات بتاعته من التوب للبوتوم، ولا من الليفت يفضل يعد كده للرايت؟ احنا بنظبطه زي ما احنا عايزين. تمام. ولا سبيرال من النص يبدأ من المنتصف مثلا يبدأ يكبر يوسع لحد الاخر، دي مش بتفرق معانا يعني، كل واحد بيختار اللي هو عايزه. نيجي بقى هنا عند الريندر إليمنت، بنقدر ان احنا نضيف هنا اضافات بتبقى موجودة معايا في الريندر، زي مثلا فيري دينويزر. ده طبعا مهم جدا ان هو يكون موجود عشان خاطر برضو معالجة النويز اللي بتبقى موجودة في الصورة. بنقدر نضيف الفيري اكسترا تكس، ودي لما بنضيفها ما ننساش ان احنا لازم ننزل تحت كده للاعدادات، وبنضيف هنا في النو ماب حاجة اسمها فيري ديرت. تمام، لانها عمرها ما هتظهر معانا الصورة بتاعتها غير لما بيكون في هنا فيري ديرت. لو نسينا نحط الفيري ديرت هنا هتلاقي الصورة بتاعتها بتطلع معانا بيضة. لو ظهر معانا حاجة زي دي اعرفوا على طول ان انتوا نسيتوا تعملوا الاضافة دي، وممكن ناخدها دراج للماتيريال بعد كده ونظبط الرقم بتاعها. بنقدر برضو ان احنا نضيف اللايت ميكس. تمام. بنقدر نضيف الجلوبال إليمينيشن، نقدر نضيف الفيري لايتنج. بنقدر برضو ان احنا نضيف الريفليكشن والريفراكشن. اي حاجة عايزين نضيفها بنقدر نضيفها هنا. كل الاضافات اللي عندي هنا دي بتخرج لي في النهاية على هيئة صور، بقدر من خلالها ان احنا بنضيفهم كلهم للفوتوشوب، ومن خلال عملية البوست برودكشن بنقدر ان احنا نعدل برضو في جودة الصورة من ناحية الالوان ومن ناحية الاضاءة. كده احنا خلصنا الريندر سيت اب. اتمنى ان انا اكون قدرت ان انا اوصل المعلومة بطريقة مبسطة، ويا ريت لو حسيتوا ان انتوا استفدتوا منه يا ريت ما تبخلوش وتعملوا شير للفيديو عشان ناس كتير تستفيد.